ندير معكم حلوة جزائرية، حلوة الطابع، ما كاش اللي ما يعرفهاش. بما انه قريب عيد الاضحى كاع نحبوا الحلويات الجافه. شوفوا تجي تتفتت وبدون حليب مجفف، يعني وصفه تقليدية. هنا عندي 5 حبات بيض، تقدروا ديروا كيلة بيض، كيلة سكر، قرصة ملح، وخلطتهم مليح بال batteur. ضفت ملعقة صغيرة فانيليا وقشور ليمون. كثرت انا قشور ليمون، يعطي نكهة بزاف goût شباب. هنا عندي كاس زيت فرغته بالتدريج. هنا ما ترموش الخميره تاعكم مباشرة قبل ما ديروا الفرينة. هنا درت الفرينة، ضفت 2 ملاعق مايزينا كبيرة، وضفت 2 كيس خميره حلوى، يعني 10 غرام في 10 غرام، وجمعت في الفرينة. هنا تجيكم العجينة طرية. خليتها ترتاح وشعلت الفرن تاعي سخون على 150 درجه. بسطت العجينة تاعي. استعملوا اي نوع طابع عندكم، انا درت شكل قلب ومدور. هنا السمك اختياري، انا ما نحبش حلوة الطابع خشينه بزاف، نحبها وسط، نتوما الاختيار ليكم. دهنتها بصفار بيضاء وشوية حليب ونسكافيه، نص زينته بالكاوكاو مرحي ونص درت له سكر. وما تنسوش ديروا لنا like، واذا حبيتوا commentaire، وما هي راهي سابع المستحيلات تكتبوا لي commentaire. المهم نقول لكم ان شاء الله وصفه اليوم تكون عجبتكم وسهلة. شوفوا تجي تتفتت، ونقول لكم يعطيكم الصحة.